بالنسبه لهاد الحصه ان شاء الله غيتم تصحيح امتحان وطني 2010 دوره عاديه شعبه علوم الحياه والارض. دونك غنصحوا الكيمياء 7 نقاط. دونك كنحاول نخدم معكم التمارين اللي فيهم النقاط بزاف، حيت الهدف ديالنا هو التلميذ يجمع النقاط. دونك الامتحان هو نتعلموا كيفاش نجمعوا النقاط. اذا واحد، تحديد قيمه بكاء المزدوجه C3 A6 O3 C3 A5 O3 كما قلنا دائما بالاحمر ماشي سؤال. دونك السؤال هو واحد معادله تفاعل حمض اللاكتيك C3 A6 O3 مع الماء. دونك لاحظ معايا عندنا تفاعل حمض مع الماء. اذا المعادله بصفه عامه هي حمض زائد الماء كيعطينا القاعده المرافقه زائد H3+. دونك هذه المعادله العامه. دونك غنمشي لهاد المزدوجه هادي. هاد C3 A6 O3 كيلعب دور ديال الحمض، وهاد C3 A5 O3- كيلعب دور ديال القاعده. دونك حاول تفهم معايا، دائما الحمض هو اللي كيكون على اليسار. دينا شحال من فيديو قلتها ان دائما الحمض كيكون على اليسار والقاعده على اليمين. دونك درنا كوبي كولي. دونك لا قمنا بكوبي كولي، الحمض غيكون هو C3 A6 O3 زائد H2O. بالنسبه للقاعده غتكون هي C3 H5 O3- زائد H3O+. اذا الحمض عوضته ب C3 A6 O3 H2O هادي، القاعده عوضتها ب C3 A5 O3- هنا H3+. منساوش اكو هنا اكو هنا ليكيد وهنا اكو. دونك حاولوا تحفظوا هاد العلاقه هادي، يعني هادي الميثود اللي غنبقى خدام بها دائما. الحمض فاش كنزيد عليه الماء كيكون سهمين، كتعطيني القاعده زائد H3+. بالنسبه للحمض عوضته ب C3 A6 O3 هو هذا، الماء هو هذا خليناه، القاعده عوضتها ب C3 A5 O3- ثم H3O+. دونك هذه هي المعادله ديال التفاعل. دونك السؤال 1-2 الجدول الوصفي. دونك كما كتلاحظوا ان الجدول الوصفي راه مسايبين لكم، يعني حنا غادي غير نعمروا الجدول الوصفي. كاينه معادله، كاينه حاله، كاينه تقدم، كاينه حاله بدئيه ووسطيه نهائيه. دونك كاين 0 اكس فينال. هنا غنكتبوا المعادله اللي كنا صايبنا اللي هي C3 H6 O3- او O3 زائد H2O تعطينا C3 H5 O3- زائد H3+. هنا اكو ليكيد اكو. دونك C3 H6 O3 زائد H2O تعطينا C3 H5 O3- زائد H3+. هذه هي المعادله اللي كنا صايبنا. دونك غنجي هنايا غنكتب هنا كميات الماده بالمول، غنقسم هنا وغنقسم هنا. فوالا الماء وفير. هنا بالنسبه للحمض غنعوضو CV، هنا CV موان اكس، هنا CV موان اكس فينال. هنا غتكون صفر اكس فينال اكس فينال. دونك كنظن ان الجدول الوصفي راه كيكون واضح، يعني اغلبيه التلاميذ كيعرفوا يخدموا الجدول الوصفي. دونك هنا كتبنا المعادله اللي كاينه فيتنا حسبناها. اذا الا كانت عندك المعادله في الاول خاطئه، يعني الجدول الوصفي حتى هو غادي يكون خطا. دونك المعادله هي C3 A6 O3 زائد H2O ليكيد تعطينا C3 A5 O3- زائد H3+. الماء وفير، هنا CV موان اكس فينال 0 اكس فينال. دونك هذا هو الجدول الوصفي. دونك لا رديتو البال غتلقاو فيه نقطه، يعني سؤال فابور. هذا هو سؤال فابور، يعني نقطه هنا فابور.
دونك واش ندوزو السؤال اللي بعد. دونك السؤال 1-3 حساب طو نسبة تقدم نهائي بدالة سي و بي اش. دونك حساب طو دالة سي و بي اش، ثم احسب قيمة طو ثم استنتاج. دونك بحال كاين هنا 3 اسئله، غنحسبوا طو اللي كتسمى نسبة التقدم النهائي دالة سي و بي اش، ثم حساب قيمة طو ثم استنتاج. دونك غنديرو واحد التذكير ديال واحد العلاقات اللي غنحتاجهم، ان التركيز ديال H3 بلس يساوي 10 ناقص بي اش. هاد التركيز ديال H3 بلس كيتسمى تركيز ايون الاوكسانيوم، نعرفوا عليه هذا كيتسمى تركيز ايون الاوكسانيوم. هاد بي اش هذا غادي يكون عندنا في المعطيات. عندنا ايضا اكس فينال اللي كيتسمى التقدم النهائي اللي كيساوي التركيز ديال H3 بلس في الحجم في. كاين ايضا اكس ماكس اللي كيتسمى التقدم الاقصى اللي كيساوي تركيز سي فور في. وكاينه طو اللي كتسمى نسبة التقدم النهائي اللي كتساوي اكس فينال على اكس ماكس. دونك غنحتاجو الى 4 العلاقات، 1 2 3 4. دونك يمكن لك مثلا هنايا ملي غتكون مثلا خدام في هذا الفيديو، يمكن لك مثلا تستوبي الفيديو تاخذ ورقه وتخدمو بوحدك، من بعد تشوف تصحيح دائما باش تبقى ديما غادي وكتستافد. دونك غنطلق انا من العلاقه رقم 4. العلاقه رقم 4 هو ان طو تساوي اكس فينال على اكس ماكس. دونك هادي نقدر نسميها ماكس على الشكل. اذا هاد اكس فينال اللي هي العلاقه رقم 2 اللي هي غنعوضها بالتركيز ديال H3 بلس فور في، و اكس ماكس غنعوضها بالعلاقه رقم 3 اللي هي سي فور في. غنختزل في مع في لان هاد في لا توجد في المعطيات، اذا هاد في هادي لا توجد في المعطيات يعني غادي نختزلها. دونك غتبقى ليا هي التركيز ديال H3 بلس على سي. دونك اختزلنا في مع في بقات لي H3 بلس على سي. هنا غنستعمل العلاقه رقم 1. العلاقه رقم 1 ان التركيز ديال H3 بلس يساوي 10 أس ناقص بي اش على سي. دونك هذا هو التعبير. دونك نعاود طو قلنا هي اكس فينال على اكس ماكس. اكس فينال عوضتها بالعلاقه رقم 2 اللي هي H3 بلس فور في، و اكس ماكس عوضتها بالعلاقه رقم 3 اللي هي سي فور في. غنمشي في مع في غتبقى ليا اللي هي H3 بلس على سي. هاد H3 بلس هادي عوضتها بالعلاقه رقم 1 اللي هي H3 بلس كتساوي 10 أس ناقص بي اش. هي هادي انا تركيز H3 بلس غنعوضو ب 10 أس ناقص بي اش، الا غتولي هي 10 أس ناقص بي اش على سي. الان غندير تطبيق عددي. بالنسبه للبي اش عندنا في المعطيات هو 2.95. بالنسبه لتركيز سي عندنا 1.0 في 10 أس ناقص 2، هذا الصفر نقدروا نحيدوه اللي هي 1 في 10 أس ناقص 2. دونك ما غادي نقوم بتطبيق عددي. دونك غتعطينا طو هي 0.11. هاد 0.11 اللي خرجت لينا غنضربها في 100، غتعطيني 11%. هاد 100 هادي لا تكتب، يعني فقط غديرها في آلة حاسبة. دونك هاد 0.11 اللي خرجت لكم غضربو في 100، وهاد 100 متكتبوهاش، غتاخد 0.11 غدير في كالكيل غضربو في 100، غضرب في 100 تعطيك 11 اللي هي 11%. عطينا كاين واحد الاستنتاج، بما ان طو اصغر من 1 يعني ان التفاعل غير كلي. نقدروا عاوتاني نقول انه غير تام، نقدروا نقولوا عاوتاني انه محدود. دونك اللي بغيتو. اذا هنا الا كانت طو اصغر من 1 كنقولوا التفاعل غير كلي او غير تام او محدود. والسادة عندنا 11
لا كنشوف هاد القيمه هادي، هاد القيمه هادي هي اللي صغر من واحد. مفهوم؟ هاد 0.11 هاد 0.11 اللي خرجت لينا هي صغر من واحد. فوالا اذا 0.11 هاد 0.11 اصغر من واحد، يعني ان بما ان الطو اصغر من واحد اذا التفاعل غير كلي. دونك نعاود نشرح. قلنا الطو هي اكس فينال اكس ماكس، اكس فينال عوضتها ب اش 3 بلس فوا في، و اكس ماكس عوضتها بالسي في، شاف في مع في بقات لي اش 3 بلس على سي، اش 3 بلس عوضتها ب 10 أس ناقص بي اش على سي. انا نوقف بحال هنايا، يعني هذا هو التعبير ديال الطو ديال نسبة التقدم النهائي. بي اش عوضتها ب 2.95 والتركيز سي عوضتها ب 1 في 10 ناقص 2. ملي غادير العمليه الحسابيه غتخرج لي طو هي 0.11. هاد 0.11 اللي خرجت لينا غنضربها في 100 في الكالكول، يعني هاد 100 هادي ما تكتبوهاش، غير ديرها في عندك في الكالكول غتخرج لك هي 11%. غتجينا استنتاج، غتكتب بما ان الطو اصغر من واحد تفاعل، اذا بما ان الطو اصغر من واحد فإن تفاعل غير كلي أو غير تام أو محدود.